اخوي الله يساعدكم، سهرتكم اليوم مع الفيلم الاجنبي تشاكي. هذا فيلم مصيبة. بس اعزائي المباوعين لا تنسون هذا تشاكي لعبه سوى بالوادم، ذبح الوادم كلها. بس انتم شنو عليكم، شو تسوون؟ انا اريدكم تنيمون فروخكم كلها، ما تخلون واحد، بس انتم الكبار تتفرجون. زين اخويا، وتمتعوا مع سهرتنا لهذا اليوم، فيلم تشاكي اللعبة اللي هي موش لعبه، طرقعت الله. راح تشوفون ايش راح يصير. وعود الله كريم. صباح الخير دكتور. هلا صباح الخياط. ما تقول لي ايش تريدون من عندي، خبصتونا ولكم انا الليل كله ما نايم. ما تقول لي ها ايش عندك؟ يلا ايش عندك؟ طلع ايش عندك؟ الدكتور هاي حالة مستعصية، وهذا التقرير مالها، وهم زين جيت من الصبح احنا ننتظرك. هاك الزم القبوط مالي، مو تودي البالات تبيع، فهمتي ولا؟ اهو هم اجى، ما قلت لك هذا من يجي يخبصنا بس يفيك براسنا. عوفه خلينا نشتغل. نروح خلينا نكمل شغلنا. خبيزتنا وخبيزة جهالنا اخوي. كان شو نسوي؟ نبطل 6 57 يصير 36. اخوي بشر. مش ابشر ولك. شوف انا اعرفها، مو قلت لك. شوف يا اخويا، شوف مو قلت لك هي هاي. شوف انا اعرف المولد الشكل. اقول لك ليش السوق اليوم؟ انا ايش مدريني، ما تقول لي ايش مدريني. ما بقى شيء، بعد ربع ساعة تجي الكهرباء. هاي مولدات الحواسم. الحقوني الحقوني. شنو يا ستات؟ جت الوطنية. انا اخوك ورقم هاي الوطنية كان جغرافيا شلون؟ درس الوطنية مو لغة. كان شو تسوي خبزة الجهال؟ صدوق كذي ابتلينا ويا جهاد، كان شلون شغله هاي، لو بالصندوق ما ينسى انه بتاع الحير، حير بيهم، حير باللعابه، حير بالمدرسة، حير بالكتب، نسيت قتلتني. تقوم سياسة هي لعابه صدق كذي. فد مطار والدنيا باردة، شو راح يوصلنا؟ شفت انه فوق كل هاي تلقي السلابه واقفين لك بالطريق، شو راح اعطيهم؟ ما شايل بس عشرات، ياخذون 7.5 يكون ياخذون. يلا هاي ايش تسوي؟ يلا 3 ستات، 3 نسوان، 3 عشرات، .com. كون يحصل وين اكو خط ببغداد يتحصل بالمطار. الو شكو ماكو. اي مو قلت لك نايمين الجهال، مو نايمين. اي كلهم. شو تريدين هسه؟ ولك وين ب11 بالليل؟ وين نلقي لك عشاء؟ بعد هسه ممنوع التجول، بس لا يلقفونا هسه، من يلقفونا يسوونا مشكلة يا معوده. صدق كذب. يلا عشاء وين نلقي لها عشاء؟ ما تقولي وين نلقي لها. العلاوي معزله، النهضة معزله، يا قرج. ها هذا ابو الفشافيش. اي هسه طلعت شبيها الفشافيش، تنكل شبيها وراها بطل بيبسي، تقعد وزن انت والعائلة. خله قفل السيارة، ماكو امان، خله قفلها للسيارات احسن، بس ماكو حد هسه بهالليل. اي يلا ماكو شيء، يلا يلا. هاي ايش راح اسوي بيك اليوم؟ راح العب بيك طوبة. شلونك حبوبة؟ أنا ابن مرته الرابعة. تفضل أخوي. هاي شنو؟ عشرات ما ناخذ أخي. ليش يا معود صدق كذا؟ هو بطل عرق يا معود صدق. عرق؟ كل واحد يشتغل بعرق جبينه، من رخصتك عزلنا. معود صدق كذب. لك شنو سيارتي؟ حرامي. غير عتيق. يا الحمد لله والشكر، صدق سيارة مال حلال. هذا قال بالمحل عرق الجبين. يا باخ. لو بايقها سيارة يعني لو خامطها كان حالي حال العالم. بس الحمد لله والشكر، مقتنعين وكافي. شو تسوي؟ يلا. لا تتحرك. لا لا لا، عافية. ها شنو؟ شنو لك؟ شنو؟ اللهم صل على محمد، ها شنو؟ دير بالك تتحرك، ترى اقتلك قتلة الكلاب. شنو هذا؟ يمه، جن ابو الجسر طلع لي. يمه، جن ابو الجسر. ترى انا احترم الجن، كلش احترمه. اسكت. اليوم عوض صدق، وين تريدني؟ وين؟ اسكت، سوقهم عليك. انت شو حتى اللعابات تسلب، شكو بالبلد الصار؟ ايش عبالك؟ لا يا معود، صدق كذب. انت تطلع متزوج على امي، بسيطه. انت منو؟ انا يابا، شو سووا بينا؟ حتى اللعابات قامت تسلموني. اسكت ابو العرق. انت منو؟ اقف يمك، اقف. وقفت. شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ اقف. شو تريد؟ هاي فلوسي، هاي سيارة، شو تريد من عندي؟ عندي حتى البطل ما قبل يعطيني. اسكت. يا معود في اسكت. الولا. ليش تتزوج على امي، ها؟ ما هي من امك انا متزوج. صاير لوتي؟ يعني معقولة؟ ابو النسوان؟ لا، بس اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. اسكت. يا معود، صدق كذا. ولا كلمه. ليش ربطت ايدي؟ شو مسوي انا؟ شنو راح اسوق؟ لا، شلون اصيدك غير مثل الطريق؟ يا معود، يا طلي، بس على كيفك. كافي، ترى العب بيك طابه. يا عرق، لو باقي على الحبوب احسن لي. هاي شنو هالهوسة؟ بس لا حرامية. هسه حتى المدارس ما خلصت. شوف وين المفاتيح، يا الله، وين؟ اي هذا. وينكم؟ طلعوا يلا. هي هي، شلون جهال؟ كل واحد ابو متزوج له وحده واثنين وثلاثة، وانا ادور على رجال وماكو. اشو وين ختلتوه؟ اشو منو؟ جاسم، عليوي، لفتي، ها شنو؟ وينكم؟ يلا شو طلعوا؟ هنا؟ لا، مو هنا. والله وين والقى؟ والله يمكن هنا. ويلي يابا، جويسم هذا وين راح؟ ويلي، ذولا راح يعذبوني، راح يمرمروني. ويلي صوتي، مو كان دلالة شي جاني وزورت الشهادة مالتي وصرت مدرسة بهالمدرسة القشرة. اطلع يمه، همزين طلعت طوبة، طوبة ولا روبة. دهات، ها والله ذبحتونا. دهات، يلا قفلتي. عافية مدرسات، والله ذبحتونا بالدروس الخصوصية وطحين وشكر وبعد شني. يمه، هاي انت ياهو؟ أني، ما عرفتيني؟ أني شبح بس بدون منافس. يمه. آه. سلامة. بس لا تصيحين، لا يجون السلابة. آه. شفت عزيزي المشاهد؟ شفت هذا التشاكي، اللعبة ما طرقعت. الله سوت. روح نام خويا، روح نام وتصبح على خير وتغطى. خابرني اذا نمت. لا مي ولا كهرباء، وزوجي اللي يشتري له لعابه. الى اللقاء.